احب اسمعكم شوية شيء قصير. امي داير امي دوم توصي بيه، يما يما الابتسامة بوجه اخوك، هم تفك باب المحنة وهم ثواب الروح ابوك. يما يا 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 يما اويلي اويلي، فرض سويت للما يسوى فلسين، فرض سويت للما يسوى فلسين، خيب وترست حلوق من جفوف ايدي، انا ابن شيوخ، انا ابن شيوخ تعرفني الدواوي، فراضة وبالشدد يحجون بي، خيب وكيت خلى الشماتة بظهري يحجون، وكيت خلى الشماتة، وكيت خلى الشماتة بظهري يحجون، جهال وهسه صاروا سرسرية. يما يا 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 يما يا يما يا يا الحبيبة يا يما. وان شاء الله خدامكم اهل فرع الزهرة، وحيل عذروني انا خاف ما اتواصل وياكم على الفيس، يعني عذروني حيل، بعد كانت عندنا اشغال شوي واعمال، وان شاء الله الله اتواصل وياكم، واحبكم بقد رحمة الله. اشكرا.